الصلاة والسلام عليك الصلاة والسلام يا رسول الله الصلاة والسلام يا الصلاة عليكم يا رسول الصلاة والسلام ها طارق تبغى جاء الصلاة كلمته طيب؟ والسلام عليك يا حبيبي الصلاة والسلام عليك الصلاة والسلام يا رسول الله إذا الصلاة والسلام قدم الشيخ قدم عليك سريع هيا وين الصلاة والسلام ये खाली है उधर दरमियान दरमियान में रुकने नहीं दे रहे हैं।